السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم فيديو جديد، فيديو اللي نتمنى يلقاكم إن شاء الله الرحمن الرحيم في أحسن الأحوال نتوما وليداتكم والناس اللي كتبغيو كاملين بيان سور. الفيديو ديال اليوم مخصص لوليداتي اللي في القسم الثاني باش ما نساوهمش. إذا إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي ندير معاهم لا ليسون 5 ديال لا غرامير، لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف. إذا تبعوا معايا باش تعرفوا كاين لا ديفيرونس اونتر لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف. داكوغ الوغ غنبدا معكم يعني بلا باج 110 صفحه 110. كنتمنى انكم تاخذوا معايا الكتوبه كاملين وتتبعوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تفهموا لا لوسون مزيان. اذا نبداو. شنو الفرق ما بين لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف؟ حنا ديجا قلنا دي كو لا فراز شنو هي؟ لا فراز هي الجمله بالعربيه. لا فراز اي اون سويت دو مو اون اوردر كي ان سونس، يعني لا فراز هي فيها كلمات ويكون عندها معنى. داكوغ، وكتبدا بلا ماجيسكول وكتسالي بالبوان. هذه هي لا فراز. داكوغ، اذا حنا هنايا دابا في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا دو تيب دو فراز ولا دو فورم. هادو كيتسموا لي فورم دو فراز ماشي لي تيب، لي فورم يعني لا الفورمه ديال هاد لا فراز كيفاش كتكون. داكوغ، عندنا دو فورم، عندنا لا فورم نيجاتيف ولا فورم افيرماتيف. اذا شنو الفرق بيناتهم هو اللي غادي نشوفوا في هاد لا فيديو هذا. داكوغ، الوغ نبداو على بركه الله. نبداو بلو تكست ا. نبداو يعني انا نخدم معكم في لو ليفر باش تفهموا مزيان. الوغ نبداو بلو تكست ا، نحاول اني نقراه معكم تاني. الوغ تكست ا. Est-ce que tout va bien aux zoo? Alors c'est une question, d'accord? Oui, les singes font de belles acrobaties. L'ours mange son poisson. Les otaries amusent les visiteurs. Le lion obéit à la soigneuse. Et les lionçons sont-ils près de leur mère? Là, le texte A. Maintenant le texte B. Est-ce que tout va bien aux zoo? Non, les singes ne font pas de belles acrobaties. L'ours ne mange pas son poisson. Les otaries n'amusent pas les visiteurs. Le lion n'obéit pas à la soigneuse. Et les lionçons sont-ils près de leur mère? Alors هنا في هاد لي دو تكست كنهضروا على هاد لي 4 زانيمون اللي عندنا هنا. On a le singe, l'ours, l'otarie et le lion. D'accord? اذا كيف ما كتشوفوا في لي زيماج، هاد لي زيماج هادو مختلفين على هاد لي زيماج هادو. داكوغ، يعني هنايا الحاله غوغاردي، يعني هنايا هاد لي زيماج هادو اللي عليهم تنهضروا في هاد لي فراس باينين هاد لي زانيمو اورو تيخدموا وتيلعبوا ايتو. مي هنايا لو كونترير، حتى واحد فيهم ما تيدير شي حاجه. داكوغ، اذا لو كونترير. اذا اول حاجه يعني هاد الصوره هادي ضد ديال هاد الصوره هادي، وكذلك هاد لي فراز اللي هنايا غيكونوا ضد ديال هاد لي فراز هاد لي فراز هادو اللي كاينين هنا. اذا غنحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. Quelle différence remarques-tu entre les phrases en bleu du texte A et celle du texte B? عندنا هاد لي فراز اون بلو. داكوغ، شنو كتلاحظ؟ شنو هو الفرق ما بين هاد لي فراز اللي كاينين في التكست ا مع لي فراز اللي كاينين في التكست بي؟ اذا نحاولوا نعاودوا نقراوهم باش نعرفوا الفرق. وي، الوغ هنا وي لي سانج فون دو بيل اكروباتي. بداو هنايا نون لي سانج نو فون با دو بيل اكروباتي. اول حاجه هنا عندنا وي وهنا عندنا نون. داكوغ سي بون. هنا لي سانج فون دو بيل اكروباتي، لي سانج نو فون با دو بيل اكروباتي. شنو زدنا هنا؟ زدنا نو و با. اذا هنا قلنا لي سانج تيديروا لي زاكروباتي، هما ديك الحركات اللي كيديروا لي سانج بحال هكا. هنا ما تيديروش نو فون با، يعني ما تيديروش هذوك لي زاكروباتي. داكوغ. لورس مونج سون بواسون. لورس اللي عندنا هنا مونج تياكل لو بواسون ديالو. لورس نو مونج با سون بواسون. الوغ لا ميم شوز، هنا زدنا نو وزدنا با. داكوغ. Les otaries amusent les visiteurs. Les otaries تينشطوا هادوك لي فيزيتور، يعني اللي جايين يشوفوا. هنا les otaries n'amusent pas et n'apostrophent pas les visiteurs. D'accord? Le lion obéit à la soigneuse. Le lion n'obéit pas et n'apostrophe pas à la soigneuse. داكوغ. اذا عندنا هنايا في هاد لابارتي هاد الجمل ضد ديال هاد الجمل، لان هنا عندنا وي وهنا عندنا نو. داكوغ. اذا لا فراز، هاد لي فراز هادو في لو تكست ا سو سون دي فراز على فورم افيرماتيف.
علاش؟ لان ما زايداش فيهم هاد نو با ولا ان ابوستروف با كيف ما كتشوفوا دايرينهم غير هنا. وهاد لي فراز اللي فيهم نو با و ان ابوستروف و با سو سون دي فراز نيجاتيف. الوغ هاد لي فراز هادو نيجاتيف وهادو افيرماتيف. اذا نتوما ملي غنقول لكم شنو هو الفرق ما بين لا فراز نيجاتيف ولا فراز افيرماتيف ديريكتومون غتقولوا لي ميتريس لا فراز نيجاتيف كنزيدو فيها نو با ولا ان ابوستروف با. داكوغ هذه كتسمى فراز نيجاتيف. اي فراز قريتوها ولقيتو فيها نو با ولا ان ابوستروف با كنسميوها فراز نيجاتيف. داكوغ اسكو سي كلير؟ ندوزو هنا كيل مو اونكادر لو فيرب اون غرا دون لا فراز نيجاتيف. هو هذا شنو هذا اونكادر؟ يعني هاد لي فيرب اون غرا هادو اللي زورق بزاف اون غرا كاينين سون اونكادري بار دي مو. كيسكو سا فو دير اونكادر؟ يعني مديرونين في الوسط، مديرين حاطينهم في وسط واحد لي مو. هنا فون دايرينها في الوسط ديال نو و با، او مونج au milieu de no et pas, amuse un apostrophe ou pas, oublie un apostrophe ou pas. D'accord? Quand écrit-on n au lieu de ne? هنا علاش كتبنا ان apostrophe ما كتبناش نو؟ شوف هنا عندنا نو، هنا عندنا نو، هنا درنا ان apostrophe وهنا درنا ان apostrophe. علاش؟ لان لو فيرب هنا commence par A ou هنا commence par O. A ou O, ce sont quoi? Ce sont des voyelles. D'accord? Des voyelles. إذا ملي كيكون عندنا لو فيرب commence par une voyelle, soit A ولا E ولا I ولا O ولا U ولا Y, شنو غنديرو؟ كنديرو au lieu de ne كنديرو ان apostrophe. يعني كنحيدو هاد الاو وكنديرو بلاصتها ان apostrophe. داكوغ؟ تنعقلوا معايا. الا كان لو فيرب اللي عندنا في الوسط كيبدا بالا ولا او ولا اي ولا او ولا يو ولا ايغريك ما كنديروش نو، كنديرو ان ابوستروف كيف ما عندنا هنا في هاد ليكزامبل، هاد لي دو زيكزامبل هنايا. داكوغ؟ الوغ هنا طلبوا لنا écris la réponse de la dernière question du texte A et du texte B. Fais une phrase affirmative et une phrase négative. إذا حنا عندنا هنا واحد السؤال غنجاوبوا عليه هنا بحال غنديرو phrase affirmative وهنا غنديرو phrase négative. D'accord? Alors, et les lionceaux sont-ils près de leur mère? Alors هنا غنديرو oui. إلا كان phrase affirmative غنقولو oui. Les lionceaux voilà sont près de leur mère. هذه هي لا فراز. هذه شنو نسميوها؟ affirmative. C'est une phrase affirmative. Le contraire ديالها شنو غنقولوا؟ non. D'accord? Les lionceaux voilà. شنو غنديرو؟ عندنا سون هو لو فيرب، اذا غنديرو قبل منها نو ومن بعدها سون. فوالا نو سون با. اذا مادام درنا نو خصنا نزيدو وراها با. نو سون با بري دو لور مير. داكوغ؟ اذا هنا هذاك لي ليونسون شنو كيسكو سا فدير بعدا لي ليونسون؟ لي ليونسون هما لي بوتيت ليون و هما الابناء ديال الاسد كنسميوهم لي ليونسون. داكوغ؟ الوغ هنا كيقول لك واش لي ليونسون كاينين حدا ماماهم سون بري دو لور مير. اذا ملي غنقولوا وي لي ليونسون سون بري دو لور مير الوغ سي اون فراز افيرماتيف ما درناش نو با. وهنا درنا نو لي ليونسون نو سون با بري دو لور مير. اذا هاد نو با درنا في وسط منها لو فيرب le verbe être. D'accord? Ne pas دائما تيجي في وسطها le verbe encadre le verbe. كيف ما شفنا هنايا عندنا font عندنا mange عندنا amuse عندنا obey. اسكو سي كلير؟ اذا هذه سي اون فراز نيجاتيف. علاش؟ لان درنا نو ودرنا با. داكوغ؟ اذا لا فراز افيرماتيف ما كيكونش فيها لي مو دو نيغاسيون، ما كيكونش فيها نو و با. لا فراز نيجاتيف تيكون فيها نو و با، وهاد نو با تنديرو في وسطها لو فيرب بيناتهم ما كيكونوش وحده حدا وحده. ما كنديروش نو با وعاد كنزيدو نو، كنديرو نو ونزيدو وراها لو فيرب ونزيدو وراها با. داكوغ؟ هذه كتسمى فراز نيجاتيف. ولا كان هذاك لو فيرب تيبدا لنا بون فوايل سوا ا ولا او ولا اي ولا او ولا يو ولا ايغريك شنو كنديرو؟
عوض نو كنديرو ان ابوستروف، يعني بحال كنحيدو داك الاو وكنعوضوها بلا بوستروف. داكوغ. الوغ هادشي اللي عندكم هنا في جو روتيان، يعني جو روتيان راه مكتوبه هنايا. اون فراز بو اتر على لا فورم افيرماتيف، هادشي اللي قلت لكم، يعني لي فراز لا فراز عندها دو فورم. الوغ اون فراز بو اتر على لا فورم افيرماتيف l'ours mange son poisson، ou à la forme négative l'ours ne mange pas son poisson. إذا زدنا هنا ne pas encadrينا بها le verbe manger. d'accord. les mots de négation هادو كنسميوهم les mots de négation. هاد ne pas encadre le verbe. هادشي اللي شرحت لكم، يعني encadre le verbe يعني الفيرب كنديروه في وسط منهم. d'accord. devant une voyelle شي اللي قلنا نو دوفيان ان ابوستروف. الا كان عندنا لو فيرب تيبدا لنا بان فوايل كيف ما شفنا الفوق، اذا لو نو هذه كترجع لنا ان ابوستروف. لو ليون نوبي با ا لا سوانيوز. داكوغ. اذا كنتمنى اني نكون شرحت لكم الدرس مزيان، تكونوا فهمتوا الدرس. الا وصلتوا معايا لاخر فيديو فهمتوا الدرس، خليو لي كومونتير وخليو لي لايك، وان شاء الله الرحمن الرحيم نتلاقاو في فيديو جديد، والى اللقاء ان شاء الله الرحمن الرحيم في القريب العاجل. au revoir.